صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بشهر ربيع بدا نوره الأعلى فيا حبذا قدر بذاك الهدى يجلى صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار لخير البرية أنارت به الأكوان شرقا ومغربا وأهل السماء قالوا له مرحبا أهلا حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله وألبس ثوب النور عزا ورفعة فما مثله في حلة الحسن يستجلى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ولما رآه البدر حار لحسنه وشاهد منه بهجة تسلب العقل الله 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 عليه توكلوا وأطفئ نور الشمس من نور وجهه ولله ما أبهى ولله ما أهلى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا مولد المختار جدت شوقنا إلى خير مبعوث جليل كاوى الفضل صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار بخير البرية وسردا مقيما بإنهار لقوله له خبر عن حسنه أبدا يتلى حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سأل لا إله العرش يرحمنا به ويغفر لنا ذنبا ويجمع به الشمل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله محبة الصلاة وما سار هادم بيده
المعلى مولاي صل وسلم